الدرس الثاني من الوحدة الأولى أيضا إسقاطات. هذا إسقاطات به. فينت يغمى عليه. فينت يغمى. فينت يغمى عليه. ثروت بلعوم. temperature درجة الحرارة. temperature درجة الحرارة. تيو يلفظ صوت تشي. احنا ما عندنا باللغة العربية تشي. temperature. كوفس يسعل. كريم كريم. بيلز أقراص دواء. سنيزز يعطس. هذني الكلمات أخليهم بالفراغ على المعنى. فينت. ثروت مو تلفظها فانت، خطأ فانت. فينت لأنه الأي آي يلفظ صوت الأي. فينت. ثروت. temperature. temperature التي يو يلفظ صوت التشي. temperature. كوفس هنا جي اتش يلفظ صوت الفي. كوفس. كريم. بيلز أقراص دواء. سنيزز يعطس. هسه ذني نحطهم بالفراغ على المعنى. I feel dizzy. I feel dizzy أشعر. أنا feel أشعر. dizzy دوار. I think أنا أعتقد. I think أعتقد. I'm going to فراغ. I'm going to معناها سوف. بس اشرح لك شو كنت تكون معناها سوف وش وقت تكون معناها أذهب. I'm going to فراغ. شو يصير؟ to faint يغمى علي. اختارين faint على المعنى. I feel dizzy أشعر بدوار. I think أنا أعتقد. I'm going to أنا سوف شنو؟ faint يغمى علي. I can't swallow. أنا can't لا أستطيع. swallow أن أبلع. I have أنا عندي. أسور مؤلم موجع. أسور ثروت. أسور ثروت. أعطيك ملاحظة بالنسبة إلى سور وكلمة swallow. من عندك swallow اللي هي هياتها swallow. من عندك swallow تختار throat. وإذا عندك throat ايش تختار؟ تختار swallow. إذا عندك swallow يبلع، لأن عملية البلعوم تصير بالبلعوم. إذا عندك swallow ايش تختار؟ throat. وإذا عندك throat ايش تختار؟ swallow. هسه أنت شنو عندك هنا؟ عندك swallow. ايش تختار هنا؟ throat بلعوم اللي هي ياتها. and و A of 39 degrees 39 درجة. إذا عندك 39 فتختار temperature درجة الحرارة. ما دام عندك 39 39 ايش راح نقول؟ نكتب temperature. of 39 degrees. إذا عندك swallow تختار throat، أو إذا عندك throat تختار شنو؟ swallow. إذا عندك 39 تختار temperature. you have to. أنت have to يجب عليك. زين احنا نعرف كل الزين الهاف معناها يتناول أو عندي. الهاف شنو معناها؟ معناها يتناول أو عندي. هسه نشوف الهاف تو والهاز تو والهات تو. أقول على سبيل المثال I have أنا أتناول a cup of tea أنا أتناول كوبا من الشاي. أو I have a car عندي سيارة. إذن الهاف معناها أما أتناول أو معناها شنو عندي؟ معناها أمتلك عندي سيارة مثلا I have a car. وتجي إذا إجا وراها to أقول I have to study hard. هنا معناها مو يتناول أتناول أو أملك. have to معناها يجب علي. شنو صارت معناها؟ يجب علي. وهذا الحكي ينطبق على الهاز والهاد أيضا. الهاز والهاد. إذن الهاف والهاز
والهاد. إذا لحق بهن التو صار معناها يجب. هنا يجب، هنا كان يجب بالماضي. إذا ماكو تو معناها يا أما يتناول أو يمتلك. شوف you have to هنا صار شنو؟ يجب علي. take آخذ two of these اثنين من هذه أكيد pills من هذه الأقراص. three times ثلاثة times مرات. time وحدها وقت. time وقت. أما times معناها مرات. أدي 3 مرات يوميا. ومن بين these يجي وراها اسم جمع. البيلز اسم جمع. the skin الجلد. the skin الجلد. on my legs اللي على ساقيه is very dry جاف جدا. لذا معناها شنو؟ لذا I have to يجب علي to put أن أضع this فراغ. شو يصير؟ this كريم أضع هذا الكريم on. من عندك skin الجلد، من عندك skin الجلد تختار كريم، لأنه الكريم وين نخليه؟ نخليه على الجلد. إذا عندك سكين جلد تختار كريم. شوف هنا عندي كلمة سكين، شو اختاريت؟ اختاريت كريم. بقت آخر نقطة هي النقطة الخامسة. نحن often say نقول bless you رحمك الله when عندما somebody فراغ but لكن we don't say it لا نقول هذا. شنو لا نقول هذا؟ say نقول، don't say لا نقول. it على bless you ما نقول هذا. if إذا somebody فراغ. خلينا نجي نحلها. we often نحن غالبا. نحن غالبا often say نقول bless you يرحمكم الله when عندما somebody شخص ما شي يصير sneezes. اختارينا sneezes يعطس. اختاريت sneezes يعطس. زين but لكن نحن don't معناها لا. say لا نقول it على ما تعود على bless you ما نقول bless you يعني it. if إذا somebody شخص ما شنو هو coughs يسعل. إذا شخص ما يسعل ما نقول له bless you. بقت عندنا شغلة قلت لكم أشرح لكم إياها. is going to are going to am going to يكون معناها مرة أذهب، مرة شنو يكون معناها؟ سوف. شو وقت يكون معناها أذهب وشو وقت تكون معناها سوف. زين نقول على سبيل المثال he is going to school. شنو معنى he is going to school؟ he is going to school يعني هنا معناها أن هو يذهب إلى المدرسة. إذا قلت he is going to study شنو صار معناها؟ صار معناها سوف يدرس. زين ال is going to شو وقت تكون معناها سوف وشو وقت تكون معناها يذهب؟ إذا إجا وراها اسم يكون معناها يذهب. إذا إجا وراها فعل مجرد يكون معناها شنو؟ سوف.